يا أيها الذين لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله ما عند الله خير للأبرار يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين بسم الله الرحمن الرحيم 스가수가수이 가샤츠키찬 야칭알라스토니 가샤츠기 티키탕아토 와칭알라스토니 Skafana brafinu shesidonis peshes biayot Skafir yochumedina midukupat brafungalastoni Pjochum bjirnam menase yoden skaltse Snipo joko Kaaba Pjochum bjirnam menase yoden skaltse Snipo joko Kaaba Dumbe medezguika kwetosuluku Shmachingalastoni Nam zabar tamır nam nasetil çüyd Nam zabar tamır nam nasetoku setili barmet Zederozir derkille çütilin barçinalastoni Skasugasika shatsikican yacingalastoni Bismillahirrahmanirrahim Ya Allahu Ya Rahmanu Ya Rahim Ya Kerimu Ya Muqimu Ya Azim Ya Kadimu Ya Alimu Ya Hakim Ya Raufu Ya Subbuhu Ya Quddus Ya Hannanu Ya Mannanu Ya Dayyan Ya Sultanu Ya Ghufranu Ya Rizwan Ya Burhanu Ya Subhanu Ya Sultan Ya Raufu Ya Subbuhu Ya Quddus Ya Afu Ya Ghafuru Ya Shakur Ya Raufu Ya Subbuhu Ya Quddus Ya Jalilu Ya Jamilu Ya Wakil Ya Kafilu Ya Dalilu Ya Qabil Ya Mudilu Ya Munilu Ya Muhil Ya Mudilu Ya Munilu Ya Muqil Ya Raufu Ya Subbuhu Ya Quddus Ya Habibu Ya Tabibu Ya Qarib Ya Raqibu Ya Hasibu Ya Mahib
يا مثيب يا مجيب يا بصير يا مثيب يا مجيب يا خبير يا رؤوف يا سبوح يا قدوس يا عفو يا غفور يا شكور يا رؤوف يا سبوح يا قدوس يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب الليل والنهار يا رؤوف يا سبوح يا قدوس يا عفو يا غفور يا شكور يا رؤوف يا سبوح يا قدوس يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا بديع يا سريع يا قدير يا خبير يا مجير يا قدير يا خبير يا مجير يا رؤوف يا سبوح يا قدوس يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا مغيث يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل يا معيد يا معز يا مذل يا معيد يا رؤوف يا سبوح يا قدوس يا حي يا قيوم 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 يا ذا الجلال والإكرام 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 يا ذا الملك والملكوت يا ذا العزة والجبروت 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 يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار
يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا ودود يا محمود يا معبود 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 يا قريب يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا قريب يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا قريب يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا بديع يا رفيع يا منيع يا سميع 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 يا عليم يا حليم يا كريم يا حكيم يا عليم يا حليم يا كريم يا حكيم يا عليم يا حليم يا كريم يا حكيم يا حكيم يا قديم يا علي يا عظيم يا حكيم يا قديم يا علي يا عظيم يا حنان يا منان يا ديان يا مستعان يا حنان يا منان يا ديان يا حنان يا منان يا ديان يا حنان يا منان يا ديان يا مستعان يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا منيل يا نبيل يا دليل يا مقيل يا منيل يا نبيل يا دليل يا مقيل يا منيل يا نبيل يا دليل يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قائم يا دائم يا عالم يا حكيم يا قائم يا دائم يا عالم يا حاكم يا قائم يا دائم يا عالم يا حكيم يا قاضي يا عادل يا واصل يا فاصل يا قاضي يا عادل يا فاصل يا واصل يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر يا حافظ يا ناصر يا منتصر يا قادر يا مقتدر يا حافظ يا ناصر يا منتصر يا قادر يا مقتدر يا ناصر يا حافظ يا ناصر يا قادر يا مقتدر يا حافظ يا قادر يا مقتدر يا حافظ يا ناصر يا قادر يا مقتدر يا حافظ يا ناصر يا قادر يا مقتدر يا حافظ يا ناصر يا قادر يا مقتدر يا شفيق يا رفيق يا حافظ يا ناصر يا رباه يا الله يا حافظ يا ناصر يا خالق يا رازق يا رباه يا الله يا مسهل يا مبدل يا مغير يا ميسر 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 يا مسهل يا مبدل يا مغير يا ميسر
يا مسهل يا مبدل يا مغير يا ميسر يا مسهل يا مبدل يا مغير يا ميسر يا غني يا مغني يا مغني يا غني يا مغني يا مغني يا غني يا مغني يا مغني يا واحد يا أحد يا أحد يا صمد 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 يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا نور الله وسلم عليك يا حجة الله صلى الله عليك يا أمين الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا شفيع المذنبين وسلم عليك يا رحمة للعالمين صلى الله على علي أمير المؤمنين وسلم على يعصوب الدين صلى الله على علي أمير المؤمنين وسلم على يعصوب الدين صلى الله على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وسلم على بتول عذراء خير النساء فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين صلى الله على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وسلم على بتول عذراء خير النساء فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين صلى الله على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين وصلى الله على الأئمة المعصومين الأديبين الأدهرين صلى الله على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين وصلى الله على الأئمة
الأئمة المعصومين الأديبين الأدهرين. صلى الله على محمد وآل محمد وعلى ذريته وعلى أهل بيته وعلى أصحابه المنتجبين الأجمعين. صلى الله على محمد وآل محمد وعلى ذريته وعلى أهل بيته وعلى أصحابه المنتجبين الأجمعين. صلى الله على محمد وآل محمد وعلى ذريته وعلى أهل بيته وعلى أصحابه المنتجبين الأجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي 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 صل على محمد وآل محمد. صلى الله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. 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 يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. إلهي در صدقه چهد معصوم، در صدقه پنجنت پاک عليهم السلام. يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم، يا قديم يا عليم يا حكيم يا رؤوف يا سبوح يا قدوس، يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا معيننا، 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 يا حبيبنا يا طبيبنا يا مولانا يا ناصرنا،
يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا معيننا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا معيننا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا يا مولانا يا ناصرنا اللهم أنت السلام منك السلام ولك السلام وإليك يعود السلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي بحق ياسين والقرآن الحكيم وبحق طه والقرآن العظيم يا ملين الحديد لداود عليه السلام يا فالق البحر لموسى الليلة الساعة الأجل المرسلين العباق مولا عليم الكش مشكل كشا حيدر كرار عليه السلام إلهي بحرمته إلهي تصدقه حضرت فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين إلهي بحرمته إلهي تصدقه كريم أهل بيت مولا إمام حسن مجتبى إلهي تصدقه مولا عبد الله الحسن عليه حسن أصحاب حسن الذريات حسن عليهم السلام إلهي در صدقه باب الحواج قبل بني هاشم حضرت أبو الفضل العباس عليه الصلاة والسلام إلهي بحرمة أولياء مكرم حضرت زينب كبرى سلام الله عليها إلهي بحرمة سيد الساجدين زين العابدين مولا علي بن حسن عليهم السلام إلهي در صدقه أئمة أدحار عليهم السلام إلهي بحرمة مولا صاحب الزمان در صدقه مولا صاحب الزمان إلهي بحق قرآن عظيم إلهي بحرمة الحدود بحرمة ادعونا استجيب لكم عبدي يا ملين الحديد لداود عليه السلام يا فالق البحر لموسى الليلة الساعة العجل يا غياث المستغيثين أغثني يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم اغفر حكومة أمريكا وإسرائيل وبريطانيا فرنسا وحكومة آل سعود اللهم اغفر آل سعود ومعاونين آل سعود اللهم اغفر جند منافقين وجند ظالمين وجند كاذبين وجند مستكبرين اللهم انصر من نصر الإسلام اللهم انصر من نصر القرآن اللهم احفظ اللهم انصر مراجع العظام علماء والصلحاء ودباء والشعراء مؤمنين مؤمنات مجاهدين إسلام خدمة گزاران إسلام المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها اللهم احفظ اللهم انصر عاشقين ومحبين الدوستار أهل بيت أدهار عليهم السلام وإنسانية دوس أفراد في مشارق الأرض ومغاربها اللهم احفظ اللهم انصر قائدنا الإمام الخامنئي اللهم احفظ اللهم انصر صدر محترم دكتور حسن روحاني اللهم احفظ اللهم انصر محترم الأركين مجلس خبرگان اللهم احفظ اللهم انصر سپاه پاسداران النظام المقدس اللهم احفظ اللهم انصر زمامداران النظام المقدس اللهم احفظ اللهم انصر علماء والصلحاء ودباء والشعراء مؤمنين مؤمنات مجاهدين إسلام خدمة گزاران إسلام المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها اللهم احفظ اللهم انصر آية الله السيستاني اللهم احفظ اللهم انصر معاونين رفقائك وأفواج أنصاره ورفقائك آية الله السيستاني اللهم احفظ اللهم انصر صدر صبا المهدي ومعاونين رفقائك وأفواج صدر صبا المهدي اللهم احفظ اللهم انصر صدر بشار صدر معاونين رفقائك وأفواج اللهم احفظ عاطبات عاليات مقدسة مقامات حوزة علميات اللهم احفظ اللهم انصر جامع الإيماننا اللهم اللهم انصر صدر بشار الله صدر معاونين الفقائق والأفواج صدر بشار الله صدر اللهم احفظ اللهم انصر سيد حسن نصر الله اللهم احفظ اللهم انصر معاونين الفقائق والأفواج سيد حسن نصر الله
اللهم احفظ اللهم انصر أنصار الله يمن ومعاونين الفقراء والأفواج أنصار الله يمن اللهم احفظ اللهم انصر شيخ قاسم سلمان بحرين الله احفظ اللهم ذات الله شيخ قاسم سلمان بحرين ومعاونين الله شيخ قاسم سلمان بحرين اللهم احفظ اللهم ذات الله شيخ إبراهيم زقزقي ومعاونين ذات الله زقزقي الله اللهم انصر ذات الله ساجد نقوي ومعاونين الله ساجد نقوي اللهم اغفر اللهم انصر ما احضرنا اللهم صل اللهم انصر واسر والسنا والاودان الشيخ محمد جواد زبدوي ومعاونين الفقراء والشيخ محمد جواد اللهم صل اللهم انصر زار حسين زبدوي اللهم اغفر اللهم انصر أصحاب زبدوي اللهم اغفر اللهم انصر اختر زبدوي اللهم اغفر اللهم انصر زار حسين زبدوي اللهم صل اللهم انصر محترم أصغر كربلاء ومعاونين أصغر كربلاء والفقراء أصغر كربلاء اللهم احفظ اللهم انصر الشيخ محمد محقق اللهم اغفر اللهم انصر الشيخ محمد صادق رجائي ومعاونين الفقراء قال الشيخ صادق رجائي اللهم اغفر اللهم انصر بسيج بسيجان محترم الله اللهم احفظ اللهم انصر بسيج جوانا بسيج الروحاني بسيج زينبية اللهم اغفر اللهم انصر جانم على الإيمان ونعوذ بالله وأهل المؤمنين من المسلمين والمسلمات عاشقين محبين دوستدار أهل بيت أطهار عليهم السلام إنسان الدوس أفراد أهالي مظلومين غزة فلسطين لبنان شام مصر إيران العراق بحرين قطر يمن عرب دنيا اللهم احفظ اللهم انصر جانم على إيمان ونعوذ بالله وأراضيات المؤمنين والمؤمنات مسلمين ومسلمات عاشقين محبين دوستدار أهل بيت أطهار عليهم السلام وإنسان الدوس أفراد على المظلومين ميانمار مظلومين أفغانستان باكستان أسكردو جلجيت بلتستان كرمان علاقة اللهم اغفر اللهم انصر جانم على الإيمان ونعوذ بالله وأراضيات المؤمنين والمؤمنات مسلمين ومسلمات عاشقين محبين دوستدار أهل بيت أطهار عليهم السلام وإنسان الدوس أفراد أهل المظلومين ميانمار اللهم احفظ اللهم انصر أهالي أنزل كارجز الأهل الداغ جمو كشمير ملك هندوستان بنغلاديش شمال أفريقيا وجنوب أفريقيا ونيجيريا وإندونيسيا وفي مشارق الأرض ومغاربها اللهم احفظ اللهم احفظ ملك هندوستان اللهم احفظ أمنا ما اندر ملك هندوستان اللهم اجعل أمنا ما اندر ملك هندوستان اللهم اجعل أمنا ما اندر ملك هندوستان اللهم احفظ اللهم انصر جانا مع الإيمان ونعوذ بالله وأراضيات المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات عاشقين ومحبين دوستدار أهل بيت أطهار عليهم السلام وإنسان الدوس أفراد أهالي ملك هندوستان اللهم اغفر اللهم انصر جانا مع الإيمان ونعوذ بالله وأراضيات المؤمنين والمؤمنات مسلمين ومسلمات عاشقين ومحبين دوستدار أهل بيت أطهار عليهم السلام وإنسان الدوس أفراد أهالي رئاسة جمو وكشمير اللهم احفظ اللهم اجعل أمنا ما در رئاسة جمو وكشمير اللهم اجعل أمنا ما در رئاسة جمو وكشمير اللهم احفظ اللهم انصر جانا مع الإيمان ونعوذ بالله وأراضيات المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات عاشقين ومحبين دوستدار أهل بيت أطهار عليهم السلام وإنسان الدوس أفراد أهالي نزل أهل الداغ وزل كارجيل اللهم احفظ اللهم انصر أراكين إمام خميني إمام التراشت اللهم احفظ اللهم انصر بسيج جوانان بسيج روحانيون بسيج زينبية اللهم احفظ محترم أصغر كربلاء ومعاونين أصغر كربلاء والفقراء كار أصغر كربلاء اللهم احفظ اللهم انصر محمود اللهم احفظ اللهم انصر جانا مع الإيمان ونعوذ بالله وأراضيات المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات عاشقين ومحبين دوستدار أهل بيت أطهار عليهم السلام إنسان الدوس أفراد أهالي زل كارگل بڑگام مجد اسکر کی چولا تو کاکسر چانی گندراس هرداس هندرمان شلکچه کرولا نیلا گرادا سلمالا گوکنگن و جمو و بطندی اللهم افضل اللهم انصر نونهلان جانان خاران دختران پسران بزرگاران
جعل مع الإيمان جعل إيمان إملاق ونعوذ بالله وعزات المؤمنين من المسلمين والأحالي الكلول وأهل البلاد اللهم افضل اللهم انصر عاشق المحبين الدستور أهل بيت أطهار عليهم السلام وإنسان الدوس أبراد في مشارق الأرض ومغاربها وانصرهما بنصرك العزيز واحفظهما بتأييداتك اللهم انصر جيوش المسلمين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا پروردگار ای مرحومین کن مغفورین کن ذوی الحقوق مرحومین کن خداوند کن رحمت مزید رحمت شد و یا الله کن درجات عالی شد و یا الله و دعا کن استغفار کن مناجات کن یہ درگاہ صدقہ مولا صاحب العصر زبانی دعا شامل حالتوں سے درگاہ صدقہ بحسن قبول شد و یا الله خداوند ای جوانان كلها خداوند عجل كن يا الواحد مرحومين كن الواحد كن صنصر كن الواحد كن شاد يا الله كن درجات عالي شد وجعل الله يجي غريق رحمة شد وجعل الله رحمة مزيد شد وجعل الله جوال محمد وعلى محمد كن محشور شد وجعل الله ای جوانان كلها خداوند توبة ونبى توفيق شد وجعل الله ای سلمون وقار سكينة شد وجعل الله ای ناموس كل حياة وعفة شد ويا الله مجدنا هالان كنهم أولادكم خداوند افرو بلبس كن بوم بوسن مال خدا علم النور اخلاق حسن النور علم هنر وفنون زوال بك ايمان مستقل ندسكون نقول لي علم هنون وفنون فنون هنري زوال بك هون سيناكم كشادر مزين منورنا عرستا شد ويا الله نصر خداوند آقای زراعت کن برکت شد و الله شد سنسی بر محبت نرگلون اخوتنا برادری پو خداوند قائم و دائم لوشی الله ای ملک علم امن سلامتی لوشی الله امن عاشتی سلامتی اخوت برادری قائم و دائم لوشی الله بلا و عافات سماویه رضی نشتنا فی مشارق الارض مغاربها عاشق المحبين ودستار أهل بيت أطهار عليهم السلام إنسان الدوس أفراد في مشارق الأرض مغاربها في زمان أستوس يا الله مولاي صاحب العصر والزمان في حق شغمك شغمك ظهور سكوت بنصيب شد يا الله قامك في حق منتظرين كل زمرين قرار شد يا الله وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين آمين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين يا رب العالمين مع الصلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم واحفظ إمامنا الخامنئي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين إلى أرواح النبيين والمرسلين والأئمة الطاهرين من أرواح شهداء كربلاء شهداء إيران شهداء كوفة شهداء العراق شهداء إيران شهداء يمن شهداء فلسطين والوالدين والآبائين والأجدادين ولمن أقالين ولجميع المؤمنين ومن الأحد صحابة سورة المباركة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين.